البطة، شفيق البطة. الناجحون في المنطقة الوسطى: 1 جهاد فياض، 2 هشام المالح، 3 سيف الدين سبيعي. نتائج المنطقة الجنوبية: 1 إسماعيل سوسحلو 14250 صوت، عبد الحميد شنكوت 15320 صوت، سعيد كلحوس 17470 صوت، شفيق البطة 17471 صوت. الناجحون في المنطقة الجنوبية شفيق البطة. مبروك شفيق. مبروك يا بيك، مبروك، ألف مبروك إن شاء الله، ألف مبروك. ألف مبروك. زلغوطة. شكرا شكرا. مبروك مبروك يا جفاف، مبروك من جوا قلبي. الله يبارك فيك يا ابراهيم. بس لا تنساني، ها، لا تنسى كمان اني انا نشحتك، صوتي هو اللي رشح الكفي. مزبوط؟ مزبوط مزبوط، عم يقول مزبوط. يعني لولاي شو كان صار بحالتك يا شفيق؟ كانت حالتك بالويل. مزبوط مزبوط، عم يقول مزبوط مزبوط، عم يقول. شافوا هذاك شفيق، أنا نشحته. لا أنت نشحته؟ طبعا أنا نشحته. وإذا مش مصدق رح أسأله. شفيق يا شفيق، مين نجحك؟ احكي احكي، مين نجحك؟ بلا أنت. سامع؟ أنا نجحته، لولاي ما نجحش ما نجحش. الزلمة كان مخوطر وبده صوت واحد من الهوا بس، يعني على آخر نفس، وأنا شفقت عليه لشفيق لأنه منظوم هذا آدمي. نجحته نجحته. ألف مبروك، ألف مبروك يا أستاذ شفيق، ألف مبروك. الله يبارك فيك. أولاً على نجاحك بالانتخابات، وثانياً على تكليفك بالإدارة العامة لشركة اللحوم المجمدة. شكرا شكرا، أهلا وسهلا. ألف مبروك، ألف مبروك. تفضل، أهلا وسهلا. العز للرز والبرغل شنق حاله. شفيق.